الإشاعات، شو إنها بتخرب البيوت، بالمجالس وعلى الشات بين بيوت الناس تفوت. يخرب بيت الإشاعات، شو إنها بتخرب البيوت، بالمجالس وعلى الشات بين بيوت الناس تفوت. هذا مرته زعلانة من إشاعة فلانة، وفلانة شو زنانة، على كتر الحكي بتموت. وتفرقوا هالزوجين وهن كانوا يخزي العين، وتفرقوا هالزوجين وهن كانوا يخزي العين. لك بيتن شو صاير يا عين مثل بيوت العنكبوت. يخرب بيت الإشاعات، شو إنها بتخرب البيوت، بالمجالس على الشات. والله بكل مكان إشاعات، كلها هون بالعيادات. يخرب بيت الإشاعات، شو إنها بتخرب البيوت، يا لطيف يا لطيف، الله يجيبنا. على الشات بين بيوت الناس تفوت. ايه هذا بيزعل من صاحب ما بيرد المراحب، عالزعل صمم وساحب، وللنصايح عمل mute. كل القصة انه فلان رمى كلمة وما سألان، كل القصة انه فلان رمى كلمة وما سألان، فرقت بين الخلان وخليت المحبة تموت. يخرب بيت الإشاعات، شو إنها بتخرب البيوت، بالمجالس وعلى الشات بين بيوت الناس تفوت. والله ما بسمع غير يخرب بيت فلان، وهي طلقت وهي تجوزت وهي جابت 4 أولاد. شو هاد؟ بيوت الناس تفوت. يابا وصغيرة من هالصغار عالفيس بتقعد بالدار، شي كذبة بين الأخبار قعدت عم تقرا بسكوت. صدقت هالمسكينة من يومها هي حزينة. يا حرام صدقت يا حرام، شوف شو صار فيها. هي حزينة. هالصفحة المستهينة كسرت قلبها المنوت. يخرب بيت الإشاعات، شو إنها بتخرب البيوت، بالمجالس على الشات بين بيوت الناس تفوت. والله بتخلص وين ما تروح، ان شاء الله تعيش لحالك على الجزيرة. طبعا إشاعات بقول لك ليه بالمجالس على الشات بين بيوت الناس تفوت. اسمعوا مني يا احباب واحسبوا للكلمة حساب، لا تنقلوا كذبة كذاب بلا ما تتأكدوا مزبوط. والكلمة يلي بتجرح لا ما تخلوا إلها مطرح، والكلمة يلي بتجرح خلوا إلها مطرح. يا نخلي العالم تفرح يا نتجمل بالسكوت. البيوت بالمجالس على الشات. الناس ما لها سيرة غير الحكي عن الناس، بتحكي لها بتحكي لها. شو هاد؟ إنها بتخرب البيوت، بالمجالس وعلى الشات بين.